هاي الشاحنة سكانيا كهربائية 100%، سكانيا مبدعة. نشوف الكابينة من الداخل، يعني الكابينة بصراحة شيء روعة. طبعا هنا تنزع حذائك وتطب، شوفوها شلون، يعني الكابينة روعة. تريد تنام، تكمل طريقك، تقعد. هنا ثلاجات اثنين جوا، يعني الشاحنة بصراحة شيء رائع. ولا تنسون ماكو ديزل، كلها كهرباء 100%. تمشيك قريب 450 كيلو بكل شحنة واحدة. زين، يعني تمشي للمنطقة الثانية، توصل، تشحن، تكمل شحن. خل اطق لي فرة، اطق لي فرة، نتفرج عليه. شوفوها شلون. طبعا هاي نصعد فوقها كونتينرات مثل ما تشوفون. الشاحنة رهيبة، يعني سكانيا مبدعة. شوفوا البطاريات شلونها ضخمات، تشوفون شي روعة. واحد، اثنين، ثلاثة. لا، هاي باكة كاملة، بس شي يعني هي ما ادري شلون اوصفها بصراحة. يعني شيء 40 R electric، شي راقي بصراحة، شي راقي.